السلام عليكم. المهم نكملو دابا البارتي الزوج. مبقاش بزاف لاناليز دو ريسك ديكسبلوطاسيون اي فينونسي. ريسك ديكسبلوطاسيون عندنا هاد الحساب ديال لو سوي دو رونتابيليتي. بالنسبه لو سوي دو رونتابيليتي، لا نوسيون دو سوي دو رونتابيليتي occupe une place primordiale dans l'échiquier des méthodes mesurant le risque d'exploitation. En effet, tant que l'entreprise n'a pas atteint son seuil de rentabilité, le risque d'exploitation devient et mène à un calcul de probabilité de le seuil de rentabilité ne soit pas atteint serait une méthode parmi d'autres. Le seuil de rentabilité appelé aussi le point mort, correspondant aussi au niveau de chiffre d'affaires qui dégage un résultat nul. Ce qui se traduit par la formule suivante. Résultat égale marge sur coût variable ناقص les charges fixes. هنا اصلا فاش يعني الا جينا نشوفوا هاد الريزولتا اشنو كتعني؟ قال لك لا مارج سور كو فاريابل ناقص لي شارج فيكس. واشنو عندنا لا مارج سور كو فاريابل؟ هي الشيفر دافير ناقص لي شارج، يعني عندنا هنا الشيفر دافير ناقص لي شارج فاريابل ناقص لي شارج فيكس هما الريزولتا، يعني شيفر دافير ناقص لي شارج. المهم غير باش نشرح لكم هاد القضيه وصافي سي بون. الريزولتا هي الريزولتا هي شيفر دافير ناقص لي شارج. احنا شيفر دافير ناقص لي شارج. وشنو هما لا مارج سور كو فاريابل؟ هي كنقسموا لي شارج بين لي شارج فيكس و لي شارج فاريابل، كنديروا شيفر دافير ناقص لي شارج فاريابل، راهم نشوف لو مارج سور كو فاريابل وبقاو لنا لي شارج فيكس. بحال نقولوا بليس وصافي. دونك لو سي دو رونتابيليتي devient le montant pour lequel le montant de chiffre d'affaires donne lieu à l'égalité suivante. La marge sur coût variable égale chiffre d'affaires. D'accord. قال لك لو سي دو رونتابيليتي على حسب ما فهمنا هنايا، راني كاع نسيت ما شرحت لكمش، هو كيتسمى حتى لو بوين مور. هي دوك هي قال لك لو شيفر دافير كي ديغاج ان ريزولتا نول. شيفر دافير هما قلنا لي فونت هي مال لي برودوي، يعني فوقاش دوك الربح ديالنا كيكوفري اولا الريزولتا كتكوفري لنا الشيفر دافير باردون لي شارج فيكس و لي شارج فاريابل. هما فاش ان الشيفر دافير ديالنا كيكوفري لي شارج فيكس و لي شارج فاريابل. المهم في الخط راه عندنا واحد المبيان ولا كيسميت بابا هنايا الجرافيك غادي نفهمو اكثر. نكملوا. قالنا دونك قال لك يعني لا مارج سور كو فاريابل كتساوي لي شارج فيكس، كتحقق هاد ليغاليتي السي دو رونتابيليتي. طابلو سيسي اونغلوب لا فورمول دو كالكول دو سي دو رونتابيليتي. قال لك شيفر دافير سي ا كو فيكس شارج فاريابل و تو دو مارج سور كو فاريابل اللي هما شيفر دافير ناقص الشارج فاريابل على الشيفر دافير هي لو تو دو مارج سور كو فاريابل اللي درناها قبيلات. هاد الريزولتا اللي درنا صافي هادي كتسمى لو تو دو مارج سور كو فاريابل. وقال لو سوي دو رونتابيليتي المهم كنظن هذيك مضروب على سي دو رونتابيليتي فوا لو تو دو مارج كتعطينا لو كو فيكس. دونك سي دو رونتابيليتي هو لو كو فيكس على لو تو دو مارج سور كو فاريابل، يعني قال لك لو كو فيكس لو كو فاريابل يقال لو كو فيكس. غنوريها لكم دابا. المهم سي دو رونتابيليتي هو هذا لو كو فيكس على لو تو دو مارج سور كو فاريابل. كنظن انا هكا كتجينا انا ساهله. هذا هو وقبيله حنا درنا هذه المارج سور كو فاريابل هو شيفر دافير ناقص الكو فاريابل. تو دو مارج سور كو فاريابل لو شيفر دافير ناقص كو فاريابل على لو شيفر دافير. تمام. هاد بغيت بريزونطاسيون سكيماتيك باش نعرفو سي دو رونتابيليتي. هو هاد لو بوين مور هو لو بوين اللي يكوفري لنا فيه الاخر شيفر دافير لي شارج ديالنا، يعني باش نفهمو هذا شيفر دافير هذا لو كو فيكس. لي كو فيكس شنو هما لي كو فيكس؟ هما واحد لي شارج اللي كيكونوا عندنا فيكس ما كيتبدلوش. بحال كتقول الكرا انت الكرا ديما كتخلص 1000 درهم سواء بعتي ما بعتيش شريتي ما شريتيش نتجتي شي حاجه ما نتجتي كتخلص 1000 درهم كتخلصها محطوطه عليك. داك الخدام اللي عندك مثلا ما كيخلصش بالساعه، مثلا قول شي واحد عندك في البيرو ولا كتعطيه كامثله ديك 100,000 درهم تا هو 1000 درهم ديالو طالعه نازله، خدمتي ما خدمتيش هو ما شغلوش. يعني هادو دي كو فيكس اللي ما عندهمش علاقه بالخدمه ديالك، انما خصك ديما كل شهر تخلصهم. هادو لي كو فاريابل. هاد لي كو فاريابل كيتبدلوا
بعد هذا هو تاع لو كوفاريال ولا هذا الشيفر دافير. المهم نورمالمون راه خصو يكون واحد الاخر. المهم قلتلكم انا على حسب المفهوم ديالي صافي. المهم انا هادي كنت حاسبتها شارج فاريابل، هادي لا مارش سور كو فاريابل، هاي لا مارش سور كو فاريابل هادي. يعني هنايا بحال هادي كما قلنا لو زون دو بيرت، يعني هاد لونتربريز هادي الا انتجت لينا غير واحد الكميه قد هكدا ما عندهاش ربح فيها، يعني ما عندهاش ربح. هنا لو زون دو بيرت هنا حتى لحد هنا خساره، فاش كتوصل هنا عاد باش تبدا تربح. و سو دو رونتابيليتي هو هاد لو بوين هذا باش كنكوفريو لي شارج كاملين. هادو لو بوين، هاد لو بوين هذا اللي كتلاقاو فيه هذا هو لو سو دو رونتابيليتي. دونك هنا كيكون عندنا بيرت وهنا كيكون عندنا ربح. قالك ابليكاسيون calculer ce de rentabilité en utilisant la formule ci-dessus. قالك عندنا شيفر دافير 1000 درهم، résultat d'exploitation 300، coût fixe 500. لا سوليسيون هو لو تو دو مارج. اول حاجه نحسبوا لو تو دو مارج. شنو قلنا لو تو دو مارج؟ هو شيفر دافير ناقص الكو فاريابل. شنو هما لي كو فاريابل؟ وشنو عندنا هنا؟ عندنا الريزولتا ديكسبلواتاسيون وعندنا الكو فيكس. لي كو فاريابل ما عندناش، كيفاش غنجبدوهم؟ شنو عندنا لي ريزولتا ديكسبلواتاسيون؟ ديكسبلواتاسيون هو الشيفر دافير هو 1000 ناقص لي كو فيكس ناقص لي كو فاريابل. يعني 1000 ناقص 500 ناقص الكو فاريابل اللي هي انكوني كتعطينا الريزولتا. يعني الا بغينا نخرجوا الكو فيكس، يعني هاد الكو فاريابل غادي نرجعوها للجهه الاخرى وتعطينا كو فاريابل تساوي 1000 نتاع شيفر دافير ناقص الكو فيكس، وديك الريزولتا ديكسبلوطاسيون غنرجعوها لديك الجهه حتى هي غتولي 1000 ناقص 500 ناقص 300. شحال تبقى لنا؟ تبقى لنا 200. 200 هو كو فاريابل. دابا ها هو نيت دايرينها هنايا هو الكو فاريابل. دونك 200 غادي نديرو 1000 ناقص 200 على شيفر دافير، يعني شيفر دافير لو تو دو مارش سور كو فاريابل هو شيفر دافير ناقص الفارياسيون كو فاريابل على شيفر دافير عطاتنا 0.8. سو دو رونتابيليتي قلنا هو الكو فيكس اللي هو 500 مقسوم على لو تو دو مارش سور كو فاريابل اللي هو 0.8 عطاتنا 625. lorsque le chiffre d'affaires atteint 625 ou bien 6025 les charges fixes devient égal aux charges variables et le résultat d'exploitation est nul. C'est à partir de ce niveau, le chiffre d'affaires appelé seuil de rentabilité, que l'entreprise va dégager un bénéfice. المهم الخوت هنايا باش ما نبقاش تنتاكد من القضيه هذا واش كو فاريابل ولا مارش سور كو فاريابل. يمكن الا كو فاريابل. المهم باش ما غلطكمش عندنا كو فيكس و مارش سور كو فاريابل، يعني هذه هي لا مارش سور كو فاريابل. سمحوا لي راني كنبغيش نعطي شي حاجه غلطه في نفس الوقت. المهم دابا قال لك lorsque le chiffre d'affaires atteint 6025 le charge fixe devient égal au charge variable. يعني فاش كتوصل الشيفر دافير 625 من الشيفر دافير من المبيعات ديالنا كيكون عندنا الشارج فيكس كيساوي الكو فاريابل والريزولتا ديكسبلوطاسيون اي نول. هنايا ما كنكونوا لا خاسرين لا رابحين، كيكونوا مقادين. سي ابارتور دو سو نيفو لو شيفر دافير ابلي سو دو رونتابيليتي كو لونتربريز فا ديغاجي ان بينيفيس. يعني انطلاقا من سو دو رونتابيليتي لونتربريز تبدا كتربح ولا البلان مون. فهمتوا هاد القضيه هادي؟ قلنا لو سو دو رونتابيليتي هو لو بوين اللي كتبدا لونتربريز تربح فيه. يعني خلصت لي شارج فيكس ديما تابعينك ديما. الا ما وصلتش مثلا انا عندي واحد الشارج فيكس ديال 2000 درهم، الا ما وصلتش هذيك 2000 درهم يعني ديما راه تابعاني، ديما كيكون عندي الناقص خصني نخلصهم. كرا ما كيسناش، خاصك تخلص داك كو فيكس سواء انتجتي ولا ما انتجتيش، ما خصك تخلص. ماشي بحال ماتيغ بروميير ولا داكشي الضو ولا الا خسرتي الضو غادي تخلص، ما خسرتيش بزاف تخلص بزاف، خسرتي شويه تخسر شويه. دونك هنا في الضو بحال هكذا، ولكن في الكرا ولا خصك تخلص. هذوك هما لي كوفيكس والاخرين الشارج فاريابل كيتبدلوا على حساب. المهم نتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو ايضا يكون فادكم بشي حاجه. ايات الله في راسكم، من بعد نكملوا الا كان باقي شي حاجه ان شاء الله.